شلونكم اخوتي؟ طبعا كان طالع جيت اكو بصاوي كان ما شنو حطوا هنا فجيت بتاكل هذا باعوه صعد. خلنا صعد حبايبي يلا. طبعا اخي كنت احبه هو زايف شفته فاز توا ان شاء الله انكم تكفى حل الفار شفت انا من البونج هذا بالطرف. قلت انا شندي خلنا اصور وانزل باكر انزل الفيديو. كمشنا الحمد لله بشكل كمشنا هاي من ساعة عندي واحد عليه طير كنت قاعد بالسطح اكل حلويات قلت خليني افتحن واطلع من خبران ولد وبالليل اجي قبل بالستة هيجي اجي اطينك فجيت اطينك شوف الطير بالزاوية هو قلت مو الحبر مالتي بعد ثاني هو قلت له والله مو الحبر قلت ولا الحبر لا غايب سألته السلام مو الحبر. هذا الرسالة اهو راح انزل يا الله. انا عندك الحاطة ورا الخانة عند ورك قلت عم ادور ما اعطينا اكل وانزل المال واجد جنن. بحب الكت الله يرحمه اوزف هلا ان شاء الله انكم شيء هو مخانط يمكن يعني قوة صعد. ما اخذت هو حبايب ما اخذت يمكن من السعودية على نزل ميت من الجوع ما اخذت حبايب يا الله. طلع الطيور عليه انتهى موضوع بعد شبابنا. طلع لك فيهم سطح بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انتوا تدرون بي حبايب ما عندي طيب باعوا لك يعطيك بسم الله الرحمن. احنا بعد راح نبرج طب والله لا صعد اخ يا اخ هذا وين شوفوا حبايبه فانا وين مسافة عنه بحوا وجهه للبرونج. اللهم صل على محمد وعلى يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا حبايب الصيد اليوم جاي منكم شباب سمين شو هذا اصور اخذت ابيض بي ماكو طير وقاعد جوا من هنا خاف طير وقاعد ما راح من وقاعد ما راح يعني يبرزونه راح شفت الهوية ترى لقيت بصاوي هنا جوا قاعد تاكل بيه البزونة. صاحتني اختي الصغيرة قالت لها من ما تقطعك لا مو مالتي هذا حبايب خلنا نقطع. طبعا حطيت الشباب بس شوفوني يا الله خلنا نوكلها بس اطلع انت طلع ثلاث مرات سولف خلنا نوكل ذني بالمعلف فيديو ذا عبارة 10 دقائق انا اللي بكون اليوم
هسه ما له خلق يعني خليه ياكل هاي. بس خلينا نشوف جنحه حبايب ظل وياي. هذا حبايب ما تقدرون تشوفونه. هذا المهم هذا وجهه مخت مو بصاوة يمكن، لأن بصاوة ما يصير يونسون نص يا شباب. حبايب لازم اشوف لكم اياه والله هيك حبايب. اشوف لكم اياه باع شباب تشوفون باعجين حبايب باع شباب دي مخنط باع تشوفون مو اكيد. هاي بعدينه بس ثواني بعدينه يعني اخوتي نرجع لكم هيك طيور باع شباب ما ختموه ذني بصاوة ماكوش بصاوة ما شاء الله ضخموا. احنا راح نجرها بس يشبعوا هاي. تعال تطب هنا تعال يطلع هذا معود بسرعة بسرعة. ما اخذت لان لونه مو مال بصمة اصلا معود. ها طبعا طلع حاطين لمحمد صاحبي بعد شلون ذبايش فحل الحمد لله والشكر. ما اجرب الا بس انتم شباب ماكو ثار منا ماكو لا حبايب. فيديو اليوم ما نزل يمكن باكر بس خلنا عشيها وياكم ساعة بيش ب6 و11 دقيقة. راح اطلع ما ارجع اطلع عند بالع. ما شاء الله ترى دا يزيد شباب. مساء شو مالته هناك خلينا شوي بعد خطين. انا حبايب راح اطلع اني بعد يومين شوي يطلع لي هاي الصيد باعه هسه بقى هاي تكبح الزايف شفته. ما اخذت حبايب اكيد ايه ماكو هيك ما اخذت ابيض وهذا الصغناد انا مو عيني يقطع ونرجع لكم باكر. تحياتنا لكم.